اللهم اقض دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروه، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اسلك كل فاسد من امور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اغفر عنا زينب واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا بحق ذنب المظلوم برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حجة الله، السلام عليك يا باعث الهدى، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين عليه الصلاة والسلام، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا أمير المؤمنين وابن سيد المسيحيين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليك يا أيها السلام عليك يا باعث السماء في أسمائك الأربعة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا صاحب العصر والزمان الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. السلام عليك يا جامع الكفر والطغيان. السلام عليك يا دافع الظلم والعدوان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه لهذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى مسكنا وارتكت رب صل على محمد وآل محمد. एम्बुलेंस के पास पानी ले जाए, बराए मेहरबानी इंतजामिया एम्बुलेंस के पास पानी ले जाए। एम्बुलेंस के पास रेस्ट थोड़ा बनाए पहले बहुत गर्मी है आ जाए माछलियों को पानी में इंतजामिया